السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Tolong ya, sudah selesai apa lagi tersingkir. Untuk membaca dalam ini selesai apa lagi tersingkir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني
نراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم خصوصا على أولهم وأفضلهم بالتحقيق سيدنا أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أمير الناطق بالصدق والصواب سيدنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان سيدنا أمير المؤمنين عثمان بن غفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب سيدنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه وعلى عمه الشريفين بين الناس سيدنا الحمزة